نعيشوا 7 ايام في الغابة باش نربحوا 3 ملايين كاش. في الحلقة الاولى فشلنا باش نشعلوا نار، رصت لنا راقدين في البرد، اما نجمنا نبنيو ملجا ومازلنا ما كملناش، واللي صار قبل ما نرقدوا خلانا نخموا بالرسمي باش ننسحبوا. بعد غاد، بعد غاد، وخر شيء. تخافوش، ما تخافوش. وخر، شكونك؟ ما تخافوش، انا البياع. ايه، وخر. في ال série هذه باش نكون، فهمتني، المعاون نتاعكم. عندكم خريطة تاع كنز. stop stop stop. عندنا 3 ملايين نربح معاه كنز. معاه كنز. شنو كنز؟ الكنز هذا كل ما تعملوا مهمة يعني نعطيكم partie من وين موجود هذا؟ الله أعلم. نعطيكم، فهمتني، ماكل، نعطيكم حاجات تنجم تعاونكم. بلاش معناتها cadeau ما عندك؟ فهم شيء بلاش، هبط ديك الساعة وصل اصحاب تو. قد دينار 2000 max. في بالك سهل حياة. عندك خبز؟ عندي خبز. تو وريني ياي. عندك الخبزة. قداش خبز؟ هذيك تو وصلتكم 100000، عندكم مليون شدوا به. مليون؟ مليون عندكم، oui. هذه معناتها بدينار هذه واش؟ دينار سايب شيء. كل ما تكملوا مهمة باش تاخذوا، فهمتني، على كل مهمة مليون. قد ايه؟ عندك هذوما، فهمتني، والخبز 600000، تاخذ وما تقبلش، هذاك هو الموجود. برشا. هذاك هو الموجود. بياع بياع. تجي. بياع بياع. تجي. تو دينا ظلامت على الاخر، مصور باش يروح دينا، بدات تولي اخطر شوي، باش نرقدوا على رواحنا، غدوه ان شاء الله نكمل المهمة تاعنا. اليوم عندنا مهام لازم نعملها باش نجموا نعيشوا في الغابة ونكملوا ال7 ايام تاعنا. اول مهمة لازم نشعلوا نار باي طريقه، ثاني مهمة لازم نلقاو ماء تشرب خاطر الماء اللي عنا تقريبا وفيه، ثالث مهمة والاهم ان نكملوا نركحوا الملجا. امبارح كانت ليلة غير عادية، تفرج، الدنيا كلها مبلوله، النار ما شعلناهاش، الماكلة كانت طرفتن والماء وفيه تقريبا. شيء شيء يا ايوب، يا ايوب، تمشي عاد نشعلوا النار نكملوا المهام تاعنا. ما سمعتش تخطويش البارح ذيوبه؟ سمعته ولا من شنو؟ غادي، سمعته من غادي تخطريش، ولا خفت البارح اقسم بالله، هذا راقد البارح، فاقت شوية اتذكر البارح قلت لك ربنا حس، انت قلت لي لا، قلت لك خذ روحك ولا شنو. وفيه الماء اللي جبناه معنا في ال sac؟ قطرة بقي فيه قطر، البارح ايوب شرب الكل. علاش ايوب برجولي حك التن نص رحاه هو. بسم الله. لا لحظة لحظه، نظام صح، كنت هذه نتاعي. كنت مع الكشافه هاي باش نظام تاعي يعني، هاي شو الدنيا كيف مبلول، البارح كنا راقدين هنا البارح، اصبحنا بقول الله نغسل يدي، لحظة برك. رد بالك، راهو ماء مخطر، راهو سايب عليك، سايب عليك. حتى يدينا غسلت فيها. اي اي، ما تغسلش يديك. برسمي. انا نصحتك وانت امور يطلع فيه جيران، يطلع لك برص ولا حاجة، ما حاجكش. سايب بيه يديك. عليا. عادي راه. جاوب حذايا ساعة لحظه، خلينا نعملوا طلع على ذي. لا على هذيك ايش عملنا من مهمة باش هذيك المشكلة ما عاد شيء، قال لك البارح البياع اللي كيش تعمل اي partie منها. باش يعطيك partie من الكنز، الكنز هذا اللي باش يوصلوا له في الاخر غير 3 ملايين اخويا. طيارة فازة. طيارة. احنا لازمنا على الاقل، قال لك شنو قال هو؟ قال هذه اول وحده ولا قال ماهيش مريقله 100%، ترنخنا بالميل البارح ولا شنو لازم نعمل؟ حاجة تغطي. حاجة نسكروها، شوفوا كل شجر ذاك من ورق ولا حاجة. ثاني حاجة هذه هاي. وبرجوليه باش يقعد كل مرة طلع لنا زيادة هاو يذل فينا على حكه طن. غالي على الاخر السوم برجولية. شنيا واحد. لازم نشعلوا نار، شي حد بس على الاقل طرف ندفع. حطب. تو تستحق 3 ملايين هذا كل، تو تعبى هذا كل تستحق 3 ملايين. هذه 30 مليون normalement. شوف سهل على الاخر، انت جيب حجر كبير باش ندوروه نعملوا الدور باش خاطر الهواء ما يوصلش لنا، وانت لق انت جيب حطب كيف ما هكا صغرون، خذ échantillon باش تفهم حطب كيفاه. صغروا. صحي، انا شو تعرف نجيب ولا يهمك برا انت لق. انا باش نجيب حطب كبير يا جماعة، فهذا بالضبط. اما والفاس ايوب والفاس. ما نعرفش حجرات ها. فاش نجيب لي حجرات تو، فاش نجيب لي حجرات. خايبين هذوم. كبار، باش نعملوا هكا واحد اثنين ثلاثة أربعة. في بالي باش نعملوا هكا معناها نشعلوا. برا بالليل ايوه لقيت هذي يا باي، قسمتها من اول ضربه، واحد اثنين ثلاثة. كنت تقسم من اول ضربه برجولية، اعمل like واكتب commentaire واعمل abonner. خويا بعد شو عناء طويل نحاول لقيت نعملها. حجرتين هذوما باش ندوروا عليهم، نحطوهم تو، هذه الاولى وهذه الثانية. لا يعني نلم في حطبات جويدين، اما نحس فيهم من الدين في يديا، صعيب ياسر انهم يشعلوا. كما قلت لكم نحب نعمل عمره للوالده. لقيت هذه يا جماعة مناسبة على الاخر، تحس خاصك رجعنا من شهر، مشكلة نخاف اذا كان نعمل ضربه يتشعل المصور ولا عليه المصور، تخاف تجي عليك بالله واحد بالله. يا ما تخافش، ياك خايف المصور. اظن تصور باهي فيهم شوية بلال، مش مشكل. والله يعطيك الصحة، الماس. شفت اكثر حكاية عبتني صغرونا هيك. هذه اكثر واحدة. والله يبسة حجر اقسم بالله، لحظة عدمت. ريت منقذكم انا، البريكيه الوحيدة اللي تعديت. الحق تحكي. اه c'est bon، والله تفجعت، ما تشعلش بحذا المية دي، اغزل مش حله. هذه مش باش تشعل. دقيقة، عندكمش ورقة ولا حاجة؟ شعلوا ورقة الخريطة. حبيت تشعل النار. صراحة تعبت. ولا برج ما حبش تشعل جمل قريبة. يا السلام عليكم شباب. انا بشيف تحقوش حاجة. عنده نار هو. عندي عنده نهار. راح بوك هات صاحبي. هيت هيت هيت، خلينا نشعل شوي نار. شبيه؟ دقيق هاينا. معلم يا معلم. عليه. هاينا. عليه. عليه حسنا به. stop واختل. إيد عليه. ممنوع الخروج. تعرف خشنا نحاولوا في شعلوا في نار oui. فوق ساعتين تو. باش تحبوا انتم. نحبوا نشعلوا نار. لازم نبيع لكم حاجات تساعدكم بتشعلوا النار. شنو هي ذي؟ إيه، هذه حاجات المهم انتم تعملوا لكم. عندنا 400000 فلوس. عندنا 400000. 400000 كهو. ها. عندي essence مثلا. لا، شو كيفاش نقولوا 4000 كهو بعدين 4000 هو. خويا قرروا علينا على خير هاي. بلا فتلك عليك فيش. سايبه، ايش تحب؟ هاي essence. لا لا لا، ممنوع اللمس. هذه سايبه ثاني تشنفخ علينا. مش تعبوني برشا لكم. هاي ترى تصرفوا. راهو كان شعلوا النار هكا، شعلوا النار، اعطينا ندف. بقى عندي طرف essence 700000. عاود عاود. ممنوع الجدل في الاسواق اخويا. تحبوش فهمتني حاجة اخرى تنجم تعاونكم، ما يسالش. 200 دينار، 200 دينار. اخويا. 200 يا ودي، 5000 هم في ايديا مش بخير. ربحني 10. 250. 210، مبروك عليك. يرحم والدين والدي. هذه تعبوني، هذوما مش يتعبوني. السيد المخرج حطيتني مع وحيد مجانين. سايب سايب جيل، سايب جيل او ما عادش. لا لا يا حاج. تلقى بثلاث. نحكوا رجال ما. سايب جيل، سايب جيل. تعبوني برشا ومانيش مش تفاهموا وماكش توصلوا للكنز هكا وتو في اللعب يحرز لكم ماني تو فهمتني. فتلك عليك بياع بياع يجي قول هذه وقفتك باب. ماشي. اعطيني صون باهي essence خذيها عشان نرتاح تعبت. تعبتوني يا ربي سامح. عطيتوني يا جماعه. ساعدنا ساعدنا في سوم الصول. c'est bon. قداش؟ 550. عندي ياغورت كروستينا بنينه. مشوارك. كل حاجة بسوق. مشوارك قداش مشوارك؟ مشوار هذه ب 30000 هكا هاو. خلي عندك، خلي عندك، خلي عندك. باهي. قداش ياغورت؟ لا خذيته ياغورت لكم انتم فهمتني ب 58 دينار موجود. انت كاب ياغورت. ذاك هو الموجود اخوي. باهي، 40 دينار، 40 دينار. ايش فهمكم؟ السبب الوحيد اللي نتاع النجاة هو اني لهنا. يرحم والديك. فهمتني؟ بعد ربي ادي سبحانه. انت ماك سبب، ربي سبحانه انت سبب، ربي سبحانه هو اللي ينجينا. 40 دينار اش بقانا؟ طب بقانا 150. 50 دينار. لحظه، عاد كابتي كرسي. نحب نعرفكم قيمة الحاجة. كعبتين ب 30. كعبتي هذه ليه؟ اخويا يغزل. يرحم والديك بالله تربح فينا اجر. كعبك هاو. 30. فما بدش الحق تمشوا بقواعد. دوق دوق. طيب. عالمي. صح عليك، صح عليك. اما عندي برشا راهو مفاجآت تستنى فيكم من عندي راهو. آه. بيع بيع وروح. غدوه ان شاء الله غدوه. بيع بيع لا حي. برجولية اقطع فتله سومو تحفونا مش غالية برشا. انت شنو الطرف راه؟ شهير شربها ما عندناش نار. انا ما شربتش. هكا عطانا ونيه الوحدة انا عطانا ما شربتش. ونيه الوحدة. هكا الوحدة العصا. بيع ونيه الوحدة اللي شرينا ما عنده 250. روح به. ما عطاهناش، قلبنا فيها. وين البيع؟ بقيت نستنى. يا بيع بيع. متحيل هذايا. بيع. الو الو الو، ايش فيك ايش فيك؟ وعليكم السلام. ما تخافوش، لم غوريلا وبوطه رزار. علاش بعت لنا القش وخليته عندك؟ خويا تحملوا مسؤوليتك. انت متحيل ديريني نعمل نحب. بيعطيني- انت شكونك يعطيني. انت باش تتحكم في اللي نعمل فيه؟ يعطيني رحم والديك. زيد 20000. رحم والديك عاد. كل حاجة لها حق. ايدي ما بقالناش فلوس راه. نمشي على روحي. قالنا 130 دينار. اموركم قداش بقى ال montant؟ قالنا 110000 ولا 200000. 100000 تفضل. ولا علمكم زاد كيفاش تحبوا تشعلها؟ كي باش يروح. هاي. على خير على خير. بيع بيع بيع. تحيل مطور. هات البركيه هاتي. شدك شدك لحظة. النار وباش تشعل. لا ما تحوش. كملتوهم. يا بياع شعلت النار، هات الخريطة. باش يجينا غدوه ذاك البياع ترسيل غدوه برجل اسرق اسرق منه حاجة غير ما تشعل. باهي. انتم وفيت لكم المخزون، انا ما يوفيليش المخزون. نزلت هذه. قفة. رفاق بيك واحد شوف حي. لحظة دقيقة دقيقة. بسم الله بسم الله بسم الله. لا لا لا. صحيت معلم صاحبي. اسمعني. ناخذ نحن شعلنا لنا برجولية اشوفها في الكاميرا يعطيني partie من الخريطة باش ناخذ فلوس باش نشري essence معنا. هذا مش موضوع. حتى كان ما شريتوش مشوار. منين جبته يا جبته ذي؟ من القفه تاع البياع. شنو سرقت اخ؟ في يده. سرق كرسينا، سرق مشوار. ربي اشعل اشعل اشعل. يا اسمع كم نهار احنا مبلولين بالرجولية. كليتو. نهار شيك عبيتوه بالماكله. نهار منين عبيناه؟ قال لك عبيناه عبيناه كرسينا. فلوس normalement نشريو بهم حاجة تدفينا بصراحة. نكملوا بناء الملجا اليوم على الاقل واحد تزيدوا طرف فلوس وما نرقدوش للمطر. مصور طوري بعث لي البياع. يا ما لا نتاعك كل شيء مصور عندك. قالوا لا معلم وين اني تو؟ بعدت في بالي نجيب شوية حطب. شنو هي البلاصة هذه؟ يح نلقى راح في المدينة يا جماعة. بعدت على الاخر على الغابة، خلينا نسال على الاقل وين بالضبط. وين السلام. السلام عليكم سو، وينك لاباس؟ والله انت في كامينو سهلول. كيما تشوف عندنا nouvelle collection، تفرج ما شاء الله مزيانه، qualité مزيانه. شنو هذا قنفذ؟ ارنب مسيو، تفضل تفضل معايا. تاكل معناتها. وعندنا زاده jean collection مزيانه ياسر، وعندنا زاده كيما تشوف les chaussures، عندنا من ال posé نتاع الاولاد، sportif نتاع بنات، وعندنا les serre-têtes كيما هكا، وعندنا les bandanas، عندنا tous les accessoires، ال sac. سامحني ماكش فاهمني راه. باش نرجع للغابه منين الغابة؟ مسيو من الاول قول لي على الغابة، مسيو من غادي كاين الغابة، تفضل معايا. شعلت نار. اسمع الدنيا بدات تظلم يا جماعة، خرقوا ملجا فيسع فيسع. شفت ملجا ما يركحش، نرقدوا في العراء اليوم رانا. خلي النار، خلي النار برك. هذه باش نغطيوها منا فهمت شنو هي؟ باهي اغزر. لازم partie دي تسكر الساعة. خش خش هذا سمعت من والله يا جماعة سمعت حس البارح قسم بالله هضمت. نغطيو بهم. صحيت. هذوما تاع الريحان. وين الفاس وين؟ خلينا نغطيو على الاقل partie هذه، عندنا partie هذه نغطيوها لازمنا حاجة نلوجوها باش نصفيو فيها الماء. هكا توا ما يدخلنا حتى شيء يا جماعه. الدنيا ظلام، الملجا presque راكح، الحمد لله. الحمد لله. انا جيعان وعطشان. كيفاش تعمل bloc؟ شو اسمع، الدنيا ظلام بكري، عبيتك الاصفر هذاك، انت طفيت النار. النار طفيت خاطر ما قدرناش بها. هو قوي على الاخر برجولي، حاجة نحطوا فيها الماء باش نغليوه. ما تختويش تا واحد يمشي تاع حاجه. تحكي برسم نتفدلك انت تو، يديرنا في القهوة في الليل راه. والله بالحق. موضوع هذه فتك ظهر فيه تبارك، مش قادر في حتى شي ضوء تاع الكاميرا جهرني. عاد. راح تعملها في راس الذيب، راح تعملها هذه في الغابه. سمعت حتى انا بالراس. يجي نفتلك الماسطه، خلينا نشوف حاجة نصفيو بها الماء، ما حاجة خاطرش فما شيء خاطرش، c'est bon مش قادر. لحظة برك مصور ظهرنا الطريق يرحم والديك. شنو هذه توريني؟ دبوزه ما نشللوها. هذه بلاستيك، حاجة نحكي هذه تحط باش تحط فيها ترمل واحد وكل شيء. لا لا، حاجة طب حاجة مش بلاستيك ما تحرقش. حاجة نغليو فيها. اما فكرته تحفونا، راه فكرته مش خايب. البقعة برجولي دي ما ندخل لها. ندخل لهاش، ندخل لها. ادخل ماكش باش تنجم، شفتها هكا حل غادي. ركحنا محاجة باش نباتوا mais غدوه ان شاء الله. جماعة شوف شوف. شنو هذا؟ ليه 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 ليه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. شكون ضيعها هذه؟ شهير انت يا اخي عملت هكايا. لحظة لحظه. دي ادم هذا يعملها. والله تعرف شكون من الاخر، شكون؟ الريح بكري، النار طفت بالريح وتو تفتح الملجا بالريح، كون على الاخر الريح. لا حول ولا قوة الا بالله. شو تفرج لحظة يا جماعه، شوف شوف شو يرقدوا يا جماعه. مش مشكلة. صح. هما الليلة تعرف كيفاش باش تتعدى. وين؟ النار كامل ركحوا فيه الملجا بالله.